D'accord, نديرو لها. ثلاث. هيا très bien, ندير لها deux injections, واحدة على ال grade وواحدة نقول لها الوجعه هذيك c'est pas. هي طلقت روحها، طلقت روحها، طلقت روحها، طلقت روحها مسكينه. ها voilà, c'était un sauvetage en direct. واش اسمك بعدا؟ مع اكرام ونبيل. Voilà, d'accord. هيا صحاب عاونونا. لا عيطتي لي شحال même pas. المرة الجاية كي تشوفوا عيطوا لي directement. هذا في الليل ما نعرف حتى واحد. La première heure, c'est la première heure. انا لو كان سييت حكمتك. Parce que j'allais descendre sur Alger باش نشري لي بركات، ما قعدش.